السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم عماد. ال partie الثالثة من ال série تاعنا تاع les applications. ال partie الاولى والثانية كاينين في القناه، وهذه دابا ال partie الثالثة واللي وصلنا فيها l'exercice 7. ففي l'exercice 7 عطانا واحد l'application اللي هي h définie de R vers R، وكما دائما راه ال série اللي بغى يشارجيها كاينه في صندوق الوصف. قال لك من R ل R، وقال لك h de x هي ال partie entière ديال 3 x plus 1 sur 2 plus 1. السؤال الاول قال لك vérifier que h n'est pas injective. بالنسبة لل injective كنعرفوا القاعدة تاعها، يعني نقولوا ديك القاعدة خاصنا نلقاو فيها واحد ال contre-exemple باش نقولوا n'est pas injective. القاعدة تاع injective هي quel que soit x y appartient l'ensemble de départ، اللي هو في هذه الحالة R carré حيت عندنا couple. الا كانت f de x égale f de y، cela toujours implique que x égale y. يعني هنايا نخدمو ب l'absurde، supposons que هادي، وخاصنا نلقاو فيها واحد ال contradiction، واحد ال contre-exemple باش نقولو n'est pas injective، حيت هادي اللي هنا الا تفيريفات كنقولو ديك الساعة injective. فتقريبا هنايا اش خاصنا نلقاو واحد جوج تاع les éléments اللي في R tels que f، يعني l'image ديال l'élément الاول كتساوي l'image تاع l'élément الثاني، ولكن l'élément الاول مختلف على l'élément الثاني. داكشي اللي خاصنا نلقاو هنايا. فهنا يكفي نبقاو نعوضو حتى نلقاو واحد جوج تاع les éléments. فهنا على سبيل المثال الى حطينا x، l'élément الاول هو 0، on pose x égale 0. فإلا كانت x كتساوي 0، نشوفوا f de x شحال كتساوي 3 في 0 زائد 1 sur 2، يعني ال partie entière ديال 1 sur 2 اللي هي ال partie entière ديال 0.5 هي 0، يعني 0 plus 1 اللي هي 1، implique que f de 0 او لا h de 0، حيت عندنا l'application h، اش كتساوي 1. نشوفوا دابا شي élément اخر عنده نفس l'image اللي هي 1. مثلا on pose y égale 0,1. على سبيل المثال نحسبوا l'image تاع هادي اللي هي 3 في 0,1 اللي هي تقريبا 0,3 اللي هي 3 sur 10، 3 sur 10 plus 5 sur 10 اللي هي هادي، يعني 8 sur 10، يعني 0,8. 0,3 plus 0,5 هي 0,8، وال partie entière ديال 0,8 اللي هي 0، 0 plus 1 اللي هي 1، implique que h de y égale 1. وهنا عندنا x كاينه في R، يعني appartient R، y appartient حتى هي ل R، وعندك x différent de y، ولكن اش كتلاحظ؟ l'image ديال x هي نيت l'image تاع y. ف ce qui implique اش عندنا؟ h de x égale h de y et x différent de y، يعني لقينا ال contradiction تاع هذه القاعدة هذه، حيت الا درنا ليها يعني هذه négation غتلقى هذه. اش لقينا هنايا؟ لقينا négation تاع هذه القاعدة هذه، يعني اش غنقولوا؟ n'est pas injective، ce qui implique، حيت هذه القاعدة تاع l'injection لقينا انه la négation تاعها، يعني il existe au moins x y tel que f de x égale f de y et x différent à y. فاش غنقولوا؟ يعني n'est pas injective، حيت القاعدة اختلفت، لقينا فيها contradiction، ce qui implique que h n'est pas شنو؟ n'est pas injective. فتقريبا هذا السؤال الاول، ونمشيو دابا للسؤال الثاني. السؤال الثاني واحد السؤال اللي ساهل بزاف. قال لك donner la restriction de h dans l'intervalle 0 1 sur 3 و 1 sur 3 كاين ouvert. فال restriction قال لك donner، يعني تحط ليه الجواب مباشره. اش كنديرو في ال restriction؟ هذا اللي هنايا غنبدلوه ب l'intervalle اللي عطاونا، صافي. يعني ال restriction اللي هي القصور، كاين ال prolongement الامتداد، وكاين القصور اللي هو ال restriction. اش كدير؟ هذا اللي هنا كيصغار، ايولي هنايا 0 3. في الاول كان عندنا R، يعني تقول من 0 1 sur 3 تال شنو؟ تال R. هذا اللي هنا ما كيتبدلش، وهذا الشيء اللي هنا ما كيتبدلش، يعني دائما x ال partie entière ديال 3 x plus 1 sur 2 plus 1، يعني h de x كيما هي ما يتبدل فيها والو. هنايا l'ensemble de départ بوحدو اللي كيتبدل، يعني هذه هي ال restriction. نمشيو دابا ل question 3. Question 3، قال لي calculer h moins 1 ديال 4 و h moins 1 ديال جوج. شنو هي h moins 1؟ يعني l'image كتساوي 4، وهنا l'image كتساوي جوج. الا قال لك مثلا h كتساوي 4، يعني h ديال 4، l'image ديال 4 كتبدا من x كتساوي 4 وكتشوف f de x شحال كتساوي. اما الا قال لك h moins 1 ديال 4، كتبدا من f de x كتساوي 4 وكتشوف f او لا x شحال كتساوي. فهنا نبداو من f de x كتساوي 4، يعني او لا ال partie entière ديال 3 x plus 1 sur 2 plus 1. كتساوي 4. هنايا نديوها للطرف الاخر، يعني ال partie entière تاع هذه كتساوي 3. واذا كانت ال partie entière تاع شي حاجة كتساوي 3، يعني هذه الحاجة خاصها تكون محصورة بيناش، implique que 3x plus 1 sur 2 خاصها تكون supérieur égal à 3 و inférieur strictement à 4، حيت في هذا l'intervalle بوحدو فاش غتكون يعني ال partie entière تاعها كتساوي 3. الا كانت ou égal à 4، ديك ou égal يمكن تعطينا ال partie entière كتساوي 4 الا كانت égale à 4. لذلك هنا خاص تكون strictement وهنايا ou égal à 3. فدابا خاصنا نشوفوا l'intervalle تاع x، يعني هذا 1 sur 2 نجيبوها للطرف الاخر، تعطيك 5 sur 2 3 x، وعندك هنايا 4 moins 1 sur 2، يعني 7 sur 2. 3 يعني نقسموها على هادو، يعني هنا تكون عندك 5 sur 6، غتبقى لك x، وهنايا 7 sur 6. فدابا لقينا l'intervalle تاع x، فاش كنقولوا يعني بدينا من f de x كتساوي 3 ولقينا x القيم تاعها اللي هما هاد l'intervalle هذا. اش تقول ديك الساعه؟ h moins 1 ديال 4 égale هاد l'intervalle هذا اللي هو 5 sur 6 تال 7 sur 6، وهنا كاين ouvert حيت عندك strictement. فهادي h moins 1 ديال 4. نمشيو دابا لتاع 2، نفس الشيء، نبداو من f de x égale 2، يعني ال partie entière ديال 3 x plus 1 sur 2 plus 1 égale 2، plus 1 الطرف الاخر، يعني ال partie entière تاع هادي كتساوي 1. الا كانت ال partie entière تاعها كتساوي 1، يعني هادي محصورة بيناش؟ 3 x plus 1 sur 2 غتكون محصورة بين 0 او لا عفوا بين 1 و 2، inférieur strictement à 2، حيت في هذا ال cas بوحدو فاش تكون ال partie entière تاعها كتساوي 1. فهنا عاوتاني نجيبو هادو الطرف الاخر باش نلقاو l'intervalle تاع x، يعني هنا تكون 1 sur 2، 1 moins 1 sur 2 اللي هي 1 sur 2. عندك 3 x وعندك هنايا 3 sur 2، وعاوتاني هنايا 3 نضربوها في جوج، يعني 1 sur 6 x، وهنا تبقى لك 3 sur 6 اللي هي 1 sur 2. فدابا هذا هو l'intervalle تاع x، فاش غنقولوا ce qui implique que h moins 1 ديال 2 كتساوي هاد l'intervalle هذا. بدينا من h de x كتساوي 2 ولقينا القيم تاع x اللي هما هاد l'intervalle هذا، غنقولوا 1 sur 6 تال 1 sur 2، وعندك هنايا l'intervalle ouvert. فهادي h moins 1 ديال 4 اللي هي هادي و h moins 1 تاع 2. ونمشيو دابا لل question المواليه. b في ال question 3 قال لك est-ce que h est surjectif؟ يعني surjectif علامة استفهام. فهنا surjectif، اشنا هي القاعدة اللي خاصها تحقق باش تكون surjectif؟ Quel que soit y appartient l'ensemble d'arrivée اللي هو R، il existe au moins واحد x في l'ensemble de départ اللي هو نيت R tel que f de x égale y. فدابا خاصنا نلقاو شي contre-exemple يعني في هذه القاعدة هذه باش نقولوا n'est pas surjectif، والا ما لقينا حتى شي contre-exemple، ديك الساعة كتقول surjectif. فهنا على سبيل المثال اش كتلاحظ؟ f de x، quel que soit x appartient R، f de x toujours appartient Z، c'est un entier. حيت علاش؟ حيت هذه quel que soit x appartient à R، هاد ال partie entière toujours un entier. اشنا هي entier؟ يعني appartient Z، و plus un كتبقى دائما entier. يعني on a f de x يعني toujours appartient ل Z. Il suffit يعني ناخذ واحد l'élément ما كاينش في Z وديك الساعة نلقاو contradiction. على سبيل المثال on pose f de x égale 1 sur 2 على سبيل المثال. اشنا هي f de x égale 1 sur 2؟ يعني هذه كتساوي 1 sur 2، ال partie entière ديال 3 x plus 1 sur 2 plus 1 كتساوي 1 sur 2. فهاد 1 نجيبوها للطرف الاخر، يعني هذه كتساوي moins 1 sur 2. فاش كتلاحظ هنايا؟ ال partie entière كتساوي واحد ال nombre اللي ماشي entier، c'est une contradiction. تقول هنايا contradiction. حيت علاش؟ حيت ال partie entière c'est toujours un nombre entier، car la partie entière est toujours un nombre entier، يعني زعما appartient à Z، car la partie entière appartient toujours à l'ensemble Z. وهنايا لقينا انها n'appartient pas à Z، هذا n'appartient pas à Z. فاش درنا هنايا؟ خدينا واحد ال contre-exemple، خدينا هذا اللي كاين في l'ensemble d'arrivée، يعني appartient R، ولقينا انه f de x لقينا فيها contradiction، يعني x ما كايناش، x égale l'ensemble vide. فاش تقول هنايا؟ خدينا واحد l'élément اللي هو y. 1 sur 2 في R، ولقينا انه ما كاين حتى شي x في R اللي كي vérifie لنا هذه f de x égale y. يعني الا خدينا y هو 1 sur 2 كما درنا هنايا، لقينا انه ما كاينش شي x اللي كي vérifie لنا هذه ال partie entière تاع 3 x plus 1 sur 2 égale moins 1 sur 2، impossible، حيت هذه toujours appartient Z. فهنايا اش غنقولوا؟ Directement غنقولوا f n'est pas surjective، حيت لقينا واحد ال contre-exemple في هذه القاعده هذه، ف directement كتقول n'est pas surjective. L'exercice 8، قال لك f واحد l'application définie de E vers F، وقال لك A و B ce sont des parties ديال l'ensemble d'arrivée اللي هو F، بجوجهم inclus dans F. ال question الاولى قال لك vérifier que الا كانت A inclus ou égal B implique que f moins 1 ديال A est inclus ou égal à f moins 1 de B. فهنايا في هذا ال exercice عطاونا des théorèmes، قواعد، des règles، وخاصنا ن vérifier وهم. ما كاينش يعني اسئله او لا شي تمارين او لا شي حاجه، ويمكن يتعطاو لك بحال هادو. مثلا في ال contrôle يقدر يقول لك قبل ما تستعمل شي قاعده خاصك دير لها ال vérification هو الاول، يعني démonstration هو الاول. داكشي اللي غنخدمو هنايا، démonstration ديال هاد القواعد هادو، حيت هادو ce sont des règles dans le cours ديال les applications. فهنا قال لك الا كانت inclus dans B خاص هادي تكون inclus dans هادي. يعني هنا غنقولوا supposons que هادي، نبداو بهادي وخاصنا نوصلوا لهادي par des implications. يعني supposons que A est inclus ou égal dans B، يعني الا كانت A inclus ou égal dans B، يعني quel que soit Y appartient à A implique que Y appartient à B. علاش خدينا Y ما خديناش X؟ حيت A و B كاينين في l'ensemble d'arrivée اللي هو F. L'ensemble d'arrivée عندنا فيه des Y و l'ensemble de départ عندنا فيه des X، فهنا ناخذ des Y. يعني quel que soit Y appartient A، toujours Y خاصو يكون appartient ل B. و إلا كان Y appartient ل A، يعني F moins 1 ديال Y حتى هي تكون appartient ل F moins 1 ديال A، و implique que حتى هنايا نديرو F moins 1 ديال Y حتى هي تكون appartient ل F moins 1 ديال B. فهنا لقيتي انه quel que soit F moins 1 ديال Y appartient ل F moins 1 ديال A، toujours F moins 1 ديال Y appartient ل F moins 1 ديال B. فاش غتقول هنايا؟ Ce qui implique que هذه اللي هنايا inclus في هذه اللي هنايا. هذه ce qui implique que F moins 1 de A est inclus ou égal. عطاوك inclus ou égal، يمكن لك ديرها، ما عندك حتى مشكل، حيت مثلا الا قلنا 3 inférieur à 5، يمكن نكتبوا حتى 3 inférieur ou égal à 5. وكذلك ال inclus بحال تقريبا هذا inférieur، supérieur، كذلك inclus. قلتي واحد l'ensemble مثلا N est inclus dans Z، يمكن تقول N est inclus ou égal à Z، ما عندك حتى مشكل، حيت هنايا كاينه يعني هذه هي inclus ou égal، وعندك égal faux و inclus vrai، يعني هذه اللي هنا راه حتى هي vrai. فاش غنقولوا هنايا؟ لقينا دابا f moins 1 ديال A يعني inclus égal à f moins 1 ديال B، فيعني بدينا من هذه ووصلنا لهذه par des implications. غنقولوا القاعده تاعنا vérifiée. نمشيو للثانيه، قال لك vérifier que f moins 1 ديال A union B égale f moins 1 de A union f moins 1 de B. هنا عندك égal، يعني خاصنا نمشيو par double implication او لا par équivalence. نحاولوا يعني نمشيو par équivalence باش نختصروا الوقت. الا ما قدرناش ديك الساعه نمشيو بال double implication. فهنا ناخذ واحد ال élément من هنا وخاصنا نلقاوه appartient لتال هنايا par des يعني équivalence ماشي implication. فنقولوا soit هنايا عندنا f ولا y، عندنا A union B des y، ولكن f moins 1 يعني l'antécédent تاعهم، يعني x اللي كاين هنا، x appartient ل f moins 1 ديال A union B. فإلا كان x appartient f moins 1 ديال A union B équivalent ل x appartient ل f moins 1 ديال A او لا ou x appartient ل f moins 1 ديال B. كان appartient لهادي ou appartient لهادي، يعني toujours équivalent ل x appartient ل f moins 1 ديال A union f moins 1 ديال B. بحال الا قلتي يعني x appartient لواحد l'ensemble N او لا x appartient l'ensemble Q، يعني x غيكون appartient l'ensemble N union Q. داكشي اللي غنطبقو هنايا حيت عندنا ou. اما الا كانت et بلاصه هاد union كنديرو l'intersection. عندك ou، يعني appartient لهذا او لا appartient لهذا، يعني toujours غيكون appartient l'union تاعهم هما بجوج. فدابا لقينا هادي، اش لقينا هنايا؟ Équivalent ال x appartient لهادي. ويعني بدينا في الاول من x appartient لهادي ومشينا ب des équivalents، لقينا x appartient حتى لهادي. فاش غنقولوا؟ يعني ال proposition تاعنا vérifiée او لا vraie. هادي اللي هنا تفيريفات لينا. Question 3، قال لك vérifier que f moins 1 ديال A inter B égale f moins 1 ديال A inter f moins 1 de B. تقريبا هادي اللي هنا راه كتشبه لهادي، غير بلاصة l'union عندنا دابا l'intersection. فاش غنديرو هنايا؟ نفس الطريقه، soit عندك هنايا f moins 1 ديال واحد l'ensemble من l'ensemble dérivé، يعني x اللي غنستعملو، x appartient ل f moins 1 ديال A inter B. الا كانت appartient لهادي، ce qui implique que عندك x appartient ل f moins 1 de A et x appartient ل f moins 1 ديال B. حيت علاش؟ عندك ال intersection، ها هو A، ها هو B، على سبيل المثال هذا A وهذا B، ال intersection تاعهم هي هذه. عندك x appartient ل f moins 1 ديال هذه، المهم f moins 1 ديال هذه في l'ensemble de départ، على سبيل المثال هذا l'ensemble هذا، وعندك عاوتاني هنايا f moins 1 ديال A، f moins 1 de A و f moins 1 ديال B، وعندك x كاين هنايا. فالا كان x هنايا، يعني x appartient لهادي و x appartient لهادي. داكشي اللي طبقنا هنايا، حيت الا كان في l'intersection يعني appartient ليهم بجوج. فالا كان appartient لهادي وهادي، ce qui implique que x appartient ل f moins 1 ديال A inter f moins 1 ديال B. تقريبا هنا كنستعملوا هذه تاع l'union هنا بلاصة يعني ال intersection l'union، وبلاصه ou اللي كنا درنا في l'union دابا تولي et، حيت هنا l'intersection. صافي، داكشي اللي كنديرو. فهنايا toujours كاينه l'équivalence، حيت يمكن لينا نرجعو. فاش درنا هنايا؟ بدينا من هذه x appartient لهذه ولقينا x appartient حتى لهذه، يعني ال proposition تاعنا vérifiée او لا vraie. نكتبو كاع vérifiée هذه المرة بهذا الشكل هذا. فتقريبا تسالينا l'exercice 8، تقريبا واحد l'exercice ساهل بزاف مقارنة مع باقي les exercices، ولكن واخا هكاك راه مهم بزاف، حيت يقدر ال prof تاعك يعطيك في l'examen قبل ما تستعمل اي قاعدة خاصك دير ليها ال vérification او لا démonstration هو الاول، فمن الافضل تعرف كيفاش. فدابا ندوزو l'exercice الاخير معنا في ال série اللي هو l'exercice 9. L'exercice 9 عطاك l'application f de R vers R، وقال لك f rond f de x égale 4 x moins 9. فهاد f rond f de x يعني f ديال f de x، l'image ديال x يلاه كتساوي هنايا 4 x moins 9. قال لي calculer f de 3. ف f de 3 خاصنا لابد نعرفوا f de x باش نقدروا نحسبوها، حيت ما يمكنش هنايا تشد هاد f de x يعني تعوضها ب 3 وبلاصه x دير 3، خاصة هنايا بلاصة f de x عاد من ديك الساعة 3. يعني impossible نحسبوا f de 3 الا عرفنا القيمة تاع f de x. عندك هنايا f ديال f de x، فخاصنا نلقاو واحد l'application او واحد ال fonction اللي كتعاود جوج مرات. بحال هاد كتعاود عندنا كتساوي 4 x moins 9. On a يعني on a f rond f de x égale 4x moins 9، يعني f ديال f de x كتساوي 4x moins 9. فهاد 4x moins 9 يمكن لينا نقسموها égale 4x moins 6 moins 3، وهنايا يمكن لينا نعملو ب 2، غتولي 2 عامل 2 x moins 3 و 2 moins 3. فاش كتلاحظ دابا؟ هذا اللي هنا يمكن لينا نحطو انا هو x، غتولي تاعنا 2 x moins 3، وفي الداخل 2 x moins 3، يعني لقينا f ديال f de x. هنا نقولوا f de x هي هذه 2 x moins 3، حيت لقيناها كتعاود، بحال الا قلتي f de x كتساوي يعني 2 x moins 3، و f ديال f de x، ديك f de x كتعوضها بلاصة x، غتولي جوج في جوج x moins 3 moins 3، اللي هي هادي كتفككها، يعني ساهل بزاف ما فيها والو. فدابا لقينا f de x هي 2 x moins 3. دابا يمكن لينا نحسبو f de 3. F de 3 égale شنو؟ 2 في 3 moins 3 اللي هي 3. بالنسبة لهذه هي f de 3. نمشيو دابا لل question الثانيه. ال question 2 قال لك montrer que f injective، وعاوتاني قال لك montrer انها surjective، يعني montrer انها injective و surjective. فنبداو بال injective، خاصنا نفيريفيو القاعدة اللي هي quel que soit x y appartient à l'ensemble de départ اللي هو R، إلا كانت f de x égale f de y implique toujours que x égale y. فأول حاجة بالنسبة ل f de x، عندنا f de x كتساوي 2x moins 3، لقيناها في ال question 1، يعني هنا نقولوا vérifions que هاد القاعدة هادي. اش نديرو دابا هنايا؟ نسيبوزو que soit x y appartient à R بعدا، ونسيبوزيو que f de x égale f de y. Supposons que f de x. égale f de y. فعندك f de x هي 2x moins 3، implique toujours 2x moins 3، f de y، بلاصة x كنديرو y، يعني 2y moins 3. فهنايا يمكن لينا نحيدو moins 3، تمشي مع moins 3، 2x égale 2y، ce qui implique que x égale y، تا جوج تختزل وتبقى لنا x égale y. يعني اش نقولو؟ Ce qui implique que f est injective. فدابا هنايا لقينا انه f injective. دابا قال لك montrer ان surjective. Surjective كنفيريفيو القاعده: quel que soit y appartient à l'ensemble d'arrivée اللي هو R، il existe واحد ال x appartient à l'ensemble de départ اللي هو دائما R، tel que f de x égale y. فبالنسبه ل f de x، يعني نقولوا هنا soit، بعدا soit، يعني quel que soit y appartient ل R، خاصنا نلقاو انه كاين واحد ال x في R اللي كيفيريفي لنا هادي. فعندك f de x égale y، يعني f de x شنو هي؟ هي 2 x moins 3 égale y، و tel que x واحد l'élément نقولوا من R. عندك هنا يعني 2 x égale y plus 3، و x toujours appartient à R، وعندك x égale y plus 3 sur 2، و x appartient à R. فاش كتلاحظ هذه، ال domaine de définition تاعها هو R كاملها، حيت عندك y appartient à R، و اي élément من R نقدروا نحسبوا ليه l'image تاعو هنايا باش نلقاو x، يعني x تاعي appartient à R، ما عندنا حتى مشكل. يعني اش نقولوا هنا؟ Vérifié، القاعده vérifiée، ce qui implique que f est surjective. هنايا اللي يعني شويه جديد في هذه ال question هذه، خاصك غير déterminer f de x من هذه اللي هنايا، صافي، ديك الساعه الاسئله كاملهم ساهلين. نمشيو دابا لل question 3. فال question 3 قال لك déduire que f est bijective et déterminer sa bijection réciproque. فهنايا bijective سهله، نقولوا d'après 2 لقينا انها injective و surjective à la fois، يعني f est bijective. قال لك déterminer sa bijection، يعني f moins 1. F moins 1 اش كنديرو فيها؟ F moins 1، اول حاجه كنقلبوها، الجوج عندنا بحال بحال، يعني يبقاو بحال بحال، R vers R، وهنا كنديرو x، وهنا اش كدير؟ كدير ديك اللي لقيتي في ال surjective، لقينا انه x كيساوي y plus 3 sur 2. اش كدير هنايا؟ داك بلاصه y اللي هنا كدير x، يعني نقولو x plus 3 sur 2. هذه هي ال bijection réciproque، يعني ديك l'image اللي لقيتها في ال surjective، كت بلاصه x، بلاصه y كدير x، وكتلقى ال bijection réciproque f moins 1. فتقريبا كنكونوا سالينا l'exercice 9. فتقريبا كتكون سالت ال série تاعنا، واحد ال série اللي compliquée، خدمنا فيها بزاف تاع تمارين اللي جداد ويعني فيهم معلومات جداد. فإلا بغيتو يعني نزيد نقدم لكم des séries بحال هكا، دعموا الفيديو ب like، بارطاجيو مع صحابكم، وما تنساوش تكتبوا لنا واحد التعليق زوين. والمهم كان معكم عماد، خليكم في امان الله، الفيديو الجاي ان شاء الله، والسلام عليكم.